شو رايك بظاهرة الشامي الشامي حبيبي انا بحبه يعني. انا كنت خبرك شغله، الشامي بعرفه انا قبل ما يعمل هيدي ال booming، وبحبني كثير يعني، دائما يعني بدق لي على التليفون سمعني ترندك بو سعد الله، بحبني كثير انا بحبه. ايه انا بحبه، الله يوفقه الله يرزقه. امين، الله يوفق الجميع. مرق عليه ظروف صعبة كثير، ومرق عليه احوال صعبة كثير، ومرقت عليه وحده، مرقت عليه عاش لقى حاله لحاله. ربك دخيل اسمه فتحها بوجهه لهالصبي، خليه مكفي وخليه الله يرزقه. حرام ليك، هو نازح سوري اجى على لبنان، صح، عمل ديو مع فنان. الله كبير يا حبيبي، الله كبير. هذا الصبي ما كان حدا يحط ايده معه، عنده موهبة ما كانوا يقبلوا، مثل لما كنت انا اطلع لغني ما يقبلوا يبينوني، لربنا دخيل اسمه عطاني فرصة وطلعت هديت الاخضر واليابس، وهذا الصبي عمل نفس يعني الموضوع. بذكرك.